يعني pas ما تقوليش ما فاهمش. ما كاين شي حاجة والله ما فاهمهاش. فهمتي؟ لا، راه فاهم. فاهم كلشي. فاهم. فاهم كلشي. فاهم. يعني pas نيبالا، غنقول لك واحد الكلمة قدام هاد الناس، حتى انت خويا اللي سمعتي مني شي حاجه، المسامحه. مسامح صاحبي، ماشي مشكل، هاني. عواشر هادي ماشي مشكل، هانيه. هانيه. الله يسهل على كل واحد. صافي، كل واحد الله يسهل عليه. الله يعاون العقلية. كل واحد. راه حنا تنبغيو نجمعوا، نضحكوا، نلعبوا. فين الا كاين شي حاجة فاش نضحكوا بلا تخوار، بلا هادي مرحبا. الا غيكون عاوتاني بنادم يضحك ومن بعد privé تتشبك تخاور، ما كاينش لاش. انا ما عنديش بهضر مع ال privé، والله العظيم راك عارفني. واخويا يا وسي 70 عام باش بنادم كانوا تياكلوا الكريكعات، لويزات في ال privé. وشوف، وكانوا بيناتهم وكانوا يهضروا فيا، انا ما شغليش فيهم، صافي. فهمت؟ أنا اللي قال عليك يهضر عليك. اه، راه باينه. اما بلا ما نبقاو نحمقوا راسنا، انسان هذا رمضان والعواشر، المسامح كريم اخويا، واطلب المسامحة من العالم، ولا عاودتي جا شي واحد قال لي شي ها انت حاجة نيبالا، ما الله نعقلش يسهل على دين عليك. امك. نيبالا، الا درت لك شي حاجة اسمح لي في وانا رمضان. نساني نضرب انا غير وياك. البارح وأنا نساني، أنا راه عرفتي عارفني كتبيع ما الفريش، عرفتي هذا؟ انت اسمح لي نيبالا، غير نتصالحوا في رمضان، يفوت رمضان ونتخاصم انا وياك. الكلمة هذا الله يدينا امو. مريض يعني هذا، واش دير على هذا دابا؟ واخا تمشي هذا يقول لك هذا خاصو مصيبة كحلة. ال psychiatre هذا دابا. صافي. جا معاك دابا ماشي السعودي كامل. واحد. صافي، الله يجعل القلب سميح. الجمعية السعودي. عرفتي من تيشبه نيبالا دابا؟ تيشبه البسطاوي، الله يرحمه. الله يرحمه وسهلا. شوف باش الله شوف يرحمه. شوف هشام، تنبعد ونهضروا كما قال لك بدر. شوف، انا نقولها لك ونعاودها لك، شوف، الناس اللي بغات فيك الخدمة ولا اللي يوصلهم فين ما ربي ما يديهم فين بغاو. اسمع لي، نتايا كونك شوية عقل، ما تبقى احمق كل الحياة كاملة هكا. واخا نقولوا شي واحد، قول دابا قدام هذا ال live دوك الناس ولا قول لهم كلشي سمحوا لي، حتى انا مسمح لي الا قلت شي حاجة ما فيها والو. واش فهمت؟ وكنقول أنا قلتها وعاودت قلتها. فيها اللي درت لي شي لا، حاجة اسمح لي. هشام، سالينا هذا الموضوع voilà. سهل. باش الا جا شي واحد اخر يهضر معاك الموضوع يقول له راني سهل، ها. هضرت وعاود، فهمت؟ هي بحال غيتا كانوا باقيين فيها والديها، هذيك حاجة اخرى، فهمت؟ تي الله يسامح علينا والله هاد يحفظنا. هشام كلشي. خاصكم تديو لكواتانامو صافي باش المغرب كامل يتهنى. خور دور راس طلع لنا في الراس. حاول تبدل، شوف دابا انت عندك concept زوين. وراه دابا غادي بواحد ال concept راني بالا. غادي سولنا. مزيان، راني بالا شهرين هادي وانا غادي مزيان. غادي في واحد ال concept انا وياه، كنطلعوا مع 12، كنطلعوا عباد الله، هادي تشد فيه، هادي يقول لها الفقيرة دمك، هي تقول له الفقيرة دمك، مرة يقلد، مرة كدا، يصيفطوا له هادي يدير حكم، وبخير ال concept وكنت غادي زوين. والله شافوا بدر كنت الناس غادي نطلع ال concept عندك غادي البارح. زوين. رانا سمعت واحد الناس شادين الورقة والستيلو، تيتسناو ستيلو احمر على ود داك ال concept. وانا راك عارفني يا نيبالا، وانا حاضي، انا حاضي مع كلشي. دابا المسامح كريم. المهم يعني ال concept ديال هشام المداح حوته تران راه غادي بامتياز. alors دابا غيبقى كلشي باغي يخور يدور، صافي نسالي هادشي. هشام، طب سمعها من كلشي وخلينا في داكشي اللي ها واش ها راني هضرت مع سمسم، ها هو تا هو سمسم هنا، ها هو شفت تا هو سبيتو هشام وانا ما كنتش تما، فهمت؟ سمسم اخويا، هات انا وياه تنتساب يلاه صيفط لي حوته. سمسم راه هضرت انا وياه، صلحت بيناتهم اخويا. لا يا كاينين شي حوايج اللي نتوما راه أنا ما سمسم عرفت. صافي. انا أنا ما عرفت. دخلت بيناتهم وبين سمسم وصلحت بيناتهم. Donc ils racontent n'importe quoi, Badr. Toi, ils te disent un truc, ils disent aux autres. خوتي، لا أنا لا، صافي. صلاح باش بيناتهم وجا يا سمسم وقلت له صافي وما عاود جبدو، وها سمسم يكذبني. ها هو جا صيفط لي وها هو حوته. كتب المسامح كريم. علاش دابا عاد بان لكم عاوتاني يبقاو فلان دار له، فلان فعل له، فلان دار له؟ صافي، ياك تسامح مع كل شيء. هشام، من اليوم فصاعدا خويا، عاود عاود ودير كبر راسك ودير لهم خمسة. لا صافي، انا كبير. ماشي عليا وطلب أنا. السماحة واخويا وما تعاود تجبد لي حد، الله يرحم باك، حيت الله لو عاودتي جبدتي رانا اللي غنطنطن دين امك. الله يرحم لكم الوالدين. ها عرض الله، اللي درت ليه شي حاجة يسمح لي، اللي جبدتو يسمح لي، كلكم، لا القايده غيتا ولا يايا ولا صرصم ولا نيبالا ولا هاد السيد فيصل ولا اي واحد جبدتو يسمح لي. كروفيطه حتى هي زيد. كروفيتا حتى هي، الله يسامح لينا يا ربي، اللي درت ليها شي حاجة تسمح ليا، واللي قال هضرت فيه يسمح ليا. صافي هادشي اللي كاين، شي حد اخر. يلا سير، الله يسهل عليك، الله يسهل على كل واحد. خوتي خواتاتي، رمضان يلا برافو. مبارك. هشام برافو. رمضان مبارك. الله. خوتي. عصام تكون معايا، يا تكون معايا في الجوله. ان شاء الله، علاش لا؟ ماشي ان شاء الله، علاش لا؟ لا ولا كنت خصك اكيد. تكون حاضر. انا شوف، اكيد الا كنت bien sûr.